من الأساليب الأخرى لتحبيب الله تعالى إلى خلقه أن نعرف بأنبيائه ورسله والأئمة الصالحين. مجربين. أحيانا الناس تحب مرجعية معينة مثلا، ما شايف ذيك المرجعية ولا قاعدة وياها، لكن وكيلها ومعتمدها في تلك المدينة إنسان محبوب حسن السيرة يحب الناس يسعى لقضاء حوائجهم، فيقولون والله هيك مرجعية اللي أنت وكيل إلها والله مرجعية تستحق أن نحبها، أليس كذلك؟ زين، فحينما أنت تجد ربا أنبياؤه مثل محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأولياؤه وأوصياؤه مثل علي بن أبي طالب سلام الله عليه، أكيد اللهم صل على محمد وآله، فأكيد نحبه هذا الرب إذا يبعث لنا سفراء وأنبياء مثل نبينا صلى الله عليه وآله وسلم، ويجعل لنا أئمة وأوصياء مثل علي بن أبي طالب، أكيد نحبه كما نحب أي إنسان حينما نرى سفيره وممثله بهذه